شفتوا يا أصحابي؟ إحنا النهاردة رحنا البحر. رحنا البحر. الله، البحر حلو قوي. فلفل يا فلفل، تيجي معايا ننزل البحر؟ البحر جميل قوي. أيوة يا كيكو. طب بص، أنا شوية كده وهنزل البحر. انزل أنت، بس خد بالك أوعى تنزل جوه، خليك بره على البحر على الشاطئ. لحظة، جوه البحر ممكن يغرقك، خد بالك، وكمان ممكن تلاقي أسماك مخيفة، خد بالك يا كيكو. لا يا فلفل، ده أحلى حاجة في البحر إنك تدخل جوه وتعوم وسط السمك الجميل الملون. يلا يلا يا فلفل، أنا رايح البحر. سلام. بو، اسمع الكلام بقولك، ما تدخلش جوه، احنا خايفين عليك عشان السمكة مش تعورك. براحتك بقى يا كيكو، انا قلتلك انا رايح اكل وبعد كده هبقى اجي انزل البحر. يلا. البحر جميل. خليه يجي ينقذ كيكو، انا خايف عليه.
للبحر ما ندخلش جوه عشان ما يحصلناش اللي حصل لكيكو. كيكو ما بيسمعش الكلام، لازم كلنا نكون بنسمع كلام ماما وبابا عشان هم عارفين عننا. كيكو غلطان ولازم يتعاقب، وعلى العموم هو خلاص اتعاقب. ده كان اكبر عقاب لي عشان تطلع له سمكة القرش. اخر مرة يا كيكو ما تسمعش الكلام، شفت ربنا عملك ايه عشان ما بتسمعش الكلام خالص. الحمد لله يا اصحابي. البحر حلو ايوه، لكن برضو ما ندخلش جوه عشان ما يحصلناش زي كيكو. باي باي. عشان نمشي لحظة، المكان هنا مخيف قوي وانا بصراحة خايف للذئب يجي تاني، بس احنا مولعين النار، هو اكيد مش هيجي تاني.